إذا منطابق النقطة د مع النقطة ألف ومنطرحهم من بعضهم بيطلع عنا تلقائيا ناتج النقطة ج. شو ما لبستي جاكيتك ليش؟ دخيلك ليش أنا ضل عندي نفس لشي؟ ليش شو صار امبارح كان عاجبك؟ شو الناتج اللي طلع معكم؟ مين بيجاوبنا؟ 12 سنتي الجواب. صح، برافو عليكي سوزان. شكلك مبسوطة ومصحصحة كتير اليوم، شو الموضوع؟ ولا شي. رح استناكي الساعة 8 عند الشط، إذا بتحبيني بتجي. خلينا نرتاح بقى.